اهلا وسهلا بكم مشاهدينا الكرام، واكيد ان مستمرين معكم في حلقتنا، واكيد انه ملف المرأة يعتبر ايضا من الملفات المهمة والممكنة في رؤية 2030، حيث شهدت المملكة قفزات نوعية في زيادة مشاركة المرأة في الحياة السياسية والاقتصادية، والاهم توليها المناصب العليا في القطاعين العام والخاص، فرأيناها سفيرة، عضو بمجلس الشورى، والكثير من المناصب الدبلوماسية. ولكن هل تساءلتم يوما عن هذه التحديات التي واجهت هذه العملية التحولية وكيف تم التغلب عليها؟ أكيد مشاهدينا الكرام راح نناقش هذه الأسئلة والأفكار مع ضيفتنا في الاستديو الدكتورة أسيل العمار، وهي أستاذ اللغويات المساعد بجامعة الأميرة نورة، وكذلك مدير عام مركز سارة سديري لدراسات المرأة. أهلا وسهلا فيك دكتورة، وحياك الله. هلا والله، حياكم جميعا. دكتورة، بالبداية احنا قاعدين نشوف رؤية 2030 قاعدة تهتم في كل فرد، في كل جنس، في كل خلينا نقول فئة من فئات المجتمع عندنا. الآن المرأة أصبحت متمكنة بكل شيء صراحة، يعني في ظل دعم رؤية 2030. خلينا نسلط الضوء على المناصب اللي فعلا استحقتها المرأة وتمكنت منها في ظل هذه الرؤية. يعطيك العافية. أول شيء شكرا على استضافتي في هذه الفقرة، أنا سعيدة في المشاركة فيها لأني جدا فخورة بما وصلت للمرأة في ظل قيادة خادم الحرمين الشريفين ورؤية سمو ولي العهد الطموحة. أولا الخطوات اللي نتكلم عنها في اللي تقوم فيها المملكة الآن، أول شيء هذه خطوات هي امتداد لجهود سابقة في تمكين المرأة، لكنها الآن تتماشى مع متطلبات العصر الحالي. قد يكون أهم ركائز تمكين المرأة هو وجود تشريعات في نظام العمل يمنع التمييز بين المرأة والرجل في فرص العمل، في الأجور، في فرص الحصول على الإعانات والمنح، سواء المنح الدراسية الداخلية والخارجية. صحيح، أكيد اليوم يعني شفنا المرأة السعودية في الكثير من المناصب أو جميع المناصب، خليني أقول، وأكيد أن هذا الشيء دائما يحسسنا بالفخر. مثل هذه الخطوات دكتورة أسيل، كيف ساهمت في تغيير الصورة النمطية أو النمط التقليدي لدور المرأة في المجتمع، سواء في السياسة أو الاقتصاد أو غيرها؟ أول شيء الصورة النمطية أو الصورة التقليدية للمرأة وعملها هذا شيء سائد في أغلب دول العالم. صحيح. لكن فيما يخص المرأة السعودية على وجه الخصوص، الصورة النمطية كانت غالبا تعكس المجالات المحدودة اللي كانت موجودة فيها، كانت تتميز في مجال الصحة والتعليم مثلا، وبنسبة قليلة في المجالات الأخرى. لكن الآن مع التوسع في مشاركتها في مجالات مثل الرياضة، التقنية، السياحة، مشاركتها السعودية وصلت الفضاء أيضا. بالضبط، صحيح، والسلك الدبلوماسي، التمثيل الدولي، هذا كله له أثر في تغيير هذه الصورة النمطية سواء محليا أو عالميا. بالإضافة للتشريعات، هي صورة نمطية أيضا تتغير مع التغير الاجتماعي، فلما يكون في جيل واعد من الفتيات يشوف سيدات في مناصب قيادية بشكل معتاد، منظر طبيعي، هذا أكيد يغير في تطلعاتهم ورؤيتهم المستقبلية. أيضا يعتبر شيء صحي دمج الرجل مع المرأة في المجتمع، أكيد أنه من شأنه أن يسهم ويساهم أيضا في نمو العملية التنموية لأي بلد. طيب دكتورة أسيل، لو جينا الآن للتنوع الاقتصادي أو الفوائد الاقتصادية اللي تنعكس فعلا من تولي المرأة للمناصب العليا. أولا هو تمكين أي فرد له أثر عليه شخصيا، صحيح. وهذا التأثير ينعكس عليه وعلى أسرته، على مجتمعه وعلى الدولة اللي يعيش فيها بشكل عام. فلما تمكن فئة تشكل ما يقارب نصف المجتمع، صحيح. لا شك أن له أثر إيجابي على التنمية والاقتصاد. وتمكين المرأة على وجه الخصوص هو استثمار البلد في كفاءات المرأة. المرأة السعودية تتميز مو بس في أن نسبة كبيرة من السيدات متعلمات، نسبة كبيرة أيضا يحملون شهادات عليا، فهذا بإذن الله استثمار له عائد تنموي واقتصادي كبير. صحيح، مثل ما ذكرتي دكتورة أسيل، الصورة النمطية للمرأة في المجتمع يمكن فعلا موجودة في كل أنحاء العالم، في كل العالم. فاليوم ومع برامج تمكين المرأة، كيف يمكن لهذه الصورة أنها تتغير وأنه يحتذى بها من مختلف دول العالم؟ في نماذج كثير لسيدات معينات هم فعلا نموذج مشرف يحتذى به، مو بداخل المملكة بس لكن حتى عالميا. لكن أنا أبغى أقول من الأمثلة والتجارب اللي إحنا يعني كولكتيفلي أس سوسايتي مرينا فيها وفعلا نموذج يحتذى به للدول الأخرى، هو
اولا سرعه احداث التغيير في ظل رؤيه 2030 وسرعه الاستجابه لهذه الرؤيه، فهذه الاستجابه نتج عنها مشاركتها بنسبه عاليه في قطاع العمل، وايضا مشاركتها مثل ما تفضلتي في المناصب العليا. صحيح. ايضا المراه السعوديه دائما متصدره، وفي امثله كثيره قاعدين نشوفها، يعني كاول سيده تتبوأ منصب سفير خادم الحرمين الشريفين في امريكا سمو الاميره ريما بنت بندر، وايضا هيفا بنت محمد نائب وزير السياحه، ايضا اسماء كثيره لسيدات سعوديات يعني تقلدنا مناصب، وهالشيء هذا اكيد راح ينعكس بالايجاب ويكون قدوه ايضا لجميع البنات السعوديات. احنا اكيد مشاهدينا الكرام نشكر ضيفتنا في الاستديو الدكتوره اسيل العمار، وهي مدير عام مركز سارة ستيري دراسات المراه واستاذ اللغويات المساعد بجامعه الاميره نوره. شاكرين لك يا دكتوره، يعطيك العافيه. شكرا لكم، شكرا.